المصيبة؟ وينه؟ استاذ، بدك شيء؟ جدي؟ ايش بيه جدي؟ مو جدك استاذ، محتاج شيء؟ خوفتيني، عبالي جدي صار في شيء، الله يرحمه. لا لا، ما. بنزين، بنزين ماكو بالسياره. استاذ، اعطيك سيارتي؟ عندك سيارة؟ BMW. اه، BMW. وانت شنو سيارتك؟ مرسيدس. يا سلام، مرسيدس. وانت شنو سيارتك؟ افالون استاذ. هاي وين خلوها؟ بالثلاجه؟ لا، سيارتي. ها، سيارتك، عبالي حب وجع راس. وين صار هذا المصيبة؟ وين؟ استاذ، هذا المصيبة دائما بمكتبك. نايم مكتبي، طبعا نايم مكتبي، مو مكتبي فندق شيفاتون. شيراتون استاذ. شيراتون، شيفاتون، الا فشل اسوي شقق سكنيه. انا مو قلت لك تداومي بعد؟ اي طويل هنا ما اريده، اي موظف طويل اطول مني ما انت اول واحد، اول واحد بطل. هلا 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 هلا، ما شاء الله ما شاء الله، كلها اطوال جايبيها. امر اداري يفصل اي واحد اطول من المدير، فهمتي؟ ايه؟ امرك استاذ. ما تجون الا بالعين ولا غاتي. ما اريد اي واحد يبقى في شركة اطول من المدير. نايم غلطي. حلو حلو، خل اشوفه زين. حلو، نايم المدلول، حلوة نومته، سلهم عيونه وناثر قذلته، نايم لا شغل ولا عمل. اقعد شوفيه، اقعد اقعد اقعد. شبيك هنا؟ هنا اقعد. شبيك؟ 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 الواحد مدير. وين المدير؟ يعني شلون طبت هنا؟ لك انا المدير، انا المدير، اقعد. بنزين وين؟ بنزين؟ على هاي خرعتني. إيه. بال السعلوة بنزين بالبنزين خانة وين؟ ايه، مو معلم وداسئلك، بنزين ماكو بالسيارة. مو افتهمت وقلت لي ومن الغبشه طلعت جبت لك دبه خليتها بالسيارة ونمت. وليش ما درتها بالسيارة؟ ما حبيت اخلي نفسي بموضع شك، اذا انت على السيسي تحاسب، على القطرة تحاسب، قلت انت تديرها بنفسك احسن. بعدين انت شو عايف الدبة مفتوحة؟ وشنو المشكلة؟ مفتوحة، شنو المشكلة؟ ها، يعني ماكو مشكلة، انت ما تعرف البنزين يطير؟ لا، ليش هو بس البنزين يطير؟ الحمامة ما تطير؟ طير. انت مرات من سولف مو حتى الفيل تخليه يطير؟ طيره. اي، بعدين هذا البنزين تحكي عليه اللي يطير البنزين العالمي، مو بنزيننا، احنا بنزيننا مقصقصين جناحاته ما يطير، كله حصو وتراب ورمل، شي طيره، قاعد راكد بالدبه ما يطير، لا تخاف. قوم اخذ البنزين دفع للسيارة فولها وتعال. اقصد اخذ السيارة البنزين دفع فولها وتجي. ما بي حيل، بس انا ب5 دقائق. قمت ما دايم، قم. بس 5 دقائق. قوم قوم. قايم قايم قايم. قوم قوم قوم. ها شنو؟ شنو؟ ها شنو؟ لابس دشداشتي؟ ايه، هدومي كلها بنزين، ودي عشان غسل وكوي، بس دشداشتك. بعدين تعال اقول لك، ليش مقصر هيك؟ ليه كافره؟ ها؟ مو طويل عليه. طويل عليه الجيب هذا، ليش مشكوك؟ تمشي تمشي. وين اخلي الهوية؟ تمشي، ها ها. خيطه. ايه، خلي فلوسي فيه. مو صوتك ابد، مو صوتك، صوتي اني اسمح لاي واحد يجي يدخل بالمكتب. سيجارة استاذ. سيجارة؟ ايه، سيجارة. ذبيها ذبيها، طابوق ماكو طابوق. سيجارة سيجارة، تحرقينه، تسوين زلمة شاورما ما زلم. انت مو تدري بي انا بوزرشي وملابسي متروسه بنزين، سيجارة. انا بموت على رجال البترول. تموتين على من؟ رجال البترول. يروحوا لك فدوة رجال البترول ورجال المي ورجال كل السوائل الصلبة والمادية وكل ليه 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 روح ليش فدوه، اروح لك فدوه، اروح لك فدوه، يروح لك فدوه جبار وستر وعدن ابن عمتي وسعدون خالي. عيني اللصت. دهيتني، وثانيا انا ما عندي حق المال نفط، منين اجيب لك؟ لا تقلل من قيمتك استاذ، بتعرف انت بالازمات بتصير نجم من نجوم المجتمع. ويلي ربي، هاي مرة فخرية، مرة فخرية من تحط حمرة كانها بعير وماكل رمان. ويلي ربي، الله ولحد، والله حقك، والله حقك. احنا عايشين على زمان. شوف استاذ، ركز عليه. ايه ده، شوف. راح ذاك قاعد بخرهم. هذول اثنين هم تفصلهم من الشركه. ليش استاذ؟ طوال. اي صار ما يخالف. شوف استاذ، هذا بوزرتشي درجة أولى معروف. انت ايش بيك؟ ايش تسوي؟ ما أحسن. لا تخاف لا تخاف، ما افصلك، تختلف. بابا على زين. بوزرتشي معروف استاذ، تصور منه فوق يمه نقطة ما توقع من البنزين. لا. صدق؟ لا ما صدق. أقول السيارة سيارة تقوم تمشي براحتها. معقولة؟ اي، فأنا قلت نصادقه، احنا ما خسرانين شيء، يوميا صايرة أزمة بنزين، ايش قلت؟ okay، اني ما مختلف وياك، خلي يكون صديقنا. استاذ، انا اليوم من دزيت بنت الغبشه بالبنزين خانه. اي. من قلت لي فول السياره، تذكر؟ اتذكر. من قعدتني في الشيخ نايم هنا. اتذكر. من كنت لابس الدشداشه مالتك. اتذكر. وشقيت الجيب ماله وشمرت عليه. اتذكر. وقلت لك خيطه الجيب، خيطته لو لا؟ شلون خيطه والدشداشه عندك؟ صدق، هسه لازم لو اعطيك الدشداشه لو تعطيني الجيب انا خيطه. هسه دي كمل. شو كمل؟ سالفتك عن بوزرتشي. يا هو. بوزرتشي صاحبك. دعوة ينسق ويا الحال هسه. Okay، كمل سالفتك. استاذ. نعم. انا قاعد افول. اي. واسمع لك صوت يخبط. اكيد ناسي المسجل مال السيارة دي مفتوح. لا لا، واحد يغني. ها، بغير سياره؟ لا، هو مو يفول السيارة. اي. هو نفسه هذا يغني، صوته يخبط، فانا ايش قلت؟ ايش قلت؟ قلت نصادقه، نستفاد من البنزين ونسجل له سيدي. يقول. يعني اضرب عصفورين بحجاره. لا تعشى لا تعشى. بحجاره. اي، صيحه. هسه صح. اي، طرن. اوه. طرن. دق التليفون مالتي. لا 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 استاذ، مو التليفون مالك، مو غيرنا النغمه مالتي، صارت ثول ثول. بس الولد بوزاتشي، يا وليد تعال، ما قلت ما. إيه، كبي بالبيت الان. نعم، سمع سمع، غنينا غنينا، اسمع استاذ، اسمع هسه. اسمع. فويل فويل ترب اللي بهجرك علي، فويل سحابة وبس علي مطرات، سحابة سحابة وبس علي مطرات، فويل خذ وانطي وصير وياي، فويل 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 فول مثل ما فول فويل علي، حرام تلبس نظارة. حقيقة صوته حلو، بس اني ما خش بدماغي بوزرتشي يصير مطرب. انت تصير مدير؟ شلون؟ اليوم انا. لا لا، المدير المدير. ها، المدير. المدير. ما كان مدير. لا لا، تعبان على الملابس. اي. مو دوشة من التخم. إيه. زاد منه نص متر، سويت لي ايريك وبنطلون. طلع كان مداري ما تريني. تفضل تفضل. اقعين. إيه، استريح استاذ. يعني احنا اذا نحاسب المطربين على اعمالهم السابقه، يعني نقضي على الاغنيه العربيه استاذ. اي والله، بالعكس، انت لازم تشجع الموهبه بغض النظر عن المهنه، مو؟ شلون يصير؟ شلون يصير؟ شلون يصير نشيل واحد من الكوادر النفطية المهمة؟ شلون يصير؟ بابا احنا بلد نفط.